اهلين البنات، ان شاء الله كامل راكم بخير وصحتكم لاباس والحمد لله. اهلا بكم في قناتي واللي هي قناتكم ايضا. اليوم حنشارك معكم واحد التحلية بزاف بنينه وسريعة واقتصادية وما تحكمش الوقت، وبمقادير موجودة في اي بيت جزائري، وايضا واحد البنه فيها ما نحكي لكمش. اول حاجة راح نديرو اي نوعية من الكاطو. كان عندي الكاطو هذا درتو، كاين تحبوا بذوق الكاكاو، بذوق الشيكولا، بذوق ال fraise، كل واحد واش يحب يدير. راح ندير شوية vanille ونرحي الكاطو تاعي ونزيد له ملعقة تاع كاكاو يكون بني مش اسود. وايضا نجيب les verrines تاعي، جيبوا اي verrines عندكم سواء كبار ولا صغار، حبيت ندير في هذو كل واحد واش عنده في الدار. درت كطبقة أولى تاع كاطو، وأيضا تقدروا الكاطو ما ترحيوهش، تشمخوه في الحليب ولا في القهوة، كل واحد واش يحب. أنا حبيت نبدل شوي parce que toujours التحلية تاعي ندير فيهم كاطو مشمخ، هذه خاطر قلت نبدل. سما تقدروا تبدلوا كيما تحبوا، يعني ماشي شرط. وجيبوا ملعقة صغيرة عوجوها ولا أي عفسة باش تصبطوا بها les verrines تاعكم، الكاطو تاعكم عفوا، ويجيكم الكل قد بعضه، ماشي جهة طالعة وجهة هابطة، لازم الكل يكونوا قد بعضاهم. و même ال gâteau ما تكاثروش بزاف، ديروا قيس قيس. وهذه الكمية دارت لي 6 تاع les verrines. درت نص قطعه تاع حليب مع paquet flan chocolat، وتقدروا تبدلوا، ماشي لازم ذوق الشوكولا، عندكم vanille ولا fraise ولا تقدروا تبدلوا، سما اختياري كل واحد واش يحب. وزدت معها 3 ملاعق تاع السكر. نسبة السكر نتوما تتحكموا فيها، واحد ما يقول لي كثرتي ولا نقصتي. زائد ملعقة تاع كاكاو وزوج ملاعق تاع نشا. راح نخلطوهم بارد في بارد بال fouet ولا بالمغرفة، المهم تخلطوهم مليح مليح، ومن بعد حطوهم على نار تكون ناقصة، واستمروا في التحريك ما تحبسوش، باش النشا هذاك يواسي ما يخليش الكتل. وايضا تصلح معاكم، حركم مليح حتى نشوفوها بدات تعقد شغل تثقل شوية باه طفيو عليها. شوفوا يا البنات كيفاه راح تولي لكم، تبعوا الخطوات كيما درت راح تنجح لكم. باينة بلي كي تنقصي خطوة ولا تزيدي حاجة راح تفسد لك، لازم تبعي الوصفة من اول الى اخر. شوفوا يا البنات كيفاش راح تولي، وهي هكذا حامية نديرها على الكاطو ونخليها تبرد شوي. ومن بعدها حنذوب الشيكولا تاعي مع نص كاس تاع حليب ونخلطها مليح. وكاضافه كاين اللي يحب يزيد لها باطا تاع يايورت، هي من الافضل زيدوها بذوق الشيكولا، انا راني زدتها. بعد ما تكون بردت لي ال flan تاعي، لازم يكون يحكم روحو مليح يا بعد. راح ندير الشيكولا اللي ذوبتها هذه، راح تجيكم بنينه وايضا ما تجيش حلوة بزاف، surtout اللي ما يحبوش الحلاوة. راح نكوب الشيكولا تاعي. شوفوا يا البنات كيفاه راح تجي، تجي طبقه تاع الكاطو، طبقه تاع ال flan، طبقه تاع الشيكولا، تجيكم روعه يا البنات. surtout اللي جربوها يمدونا رايهم في les commentaires. هذه التحلية راح توليو مدمنين عليها. شوفوا يا البنات دارت لي المهم 6 تاع les verrines، هذو 5 وزدت معاها 1. شوفوا يا البنات دوك الطبقات اللي جاوني. اما التزيين اختياري، حطوها تبرد قبل ما تزينوها. انا راني كنت غاصبه باش نصور، سما بردت لي شوية ودرت لها التزيين، درت فوقها شيكولا، بصح نتوما خليوها تبرد براحتها. تقدروا تزينوا واش عندكم في الدار، سواء مكسرات سواء شيكولا، المهم واش تحبوا. التزيين يولي لكم نتوما واختياري، واش عندك في الدار ديري، ماشي شرط شيكولا ولا. يا البنات شهيتكم في الجنة، المذاق تاعها واش نحكي لكم روعة، وثاني مش حلوة. شوفوا يا البنات كيفاه جات هذه التحلية، راهي راقية، سما كي ديريها على ضيافك ولا ما تحشمش بها. المهم حبوباتي ما تنساوش j'aime قناتي وابونيوها وبارطاجيو الفيديو.